يا مساء الفل، ازيكم؟ مساكوا سكر، مساكوا عسل، مساكوا كل حاجة جميلة. من فضلكم فعلوا الجرس، وعايزة اشتراك وعايزة تعليقات، وقبل اي كلام نصلي على رسول الله. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد في الاولين وفي الاخرين، في الملأ الاعلى الى يوم الدين، وفي كل وقت وحين. عاملين ايه يا جماعة؟ تعالوا نسمع مشكلة البنت دي. هي بتقول محدش من فضلكم يقول العم سند. ليه بس كده؟ هي بتقول اسمعوا مشكلتي، وعايزة ان انتم تساعدوني بالرد. يا ريت تساعدوني، هل انا كده غلطانة ولا مش غلطانة؟ نسمع الحكاية، نسمع. واحدة بتقول انا ليا اخت وليا اخ، ولما كان بابا عايش كان بابا بيحبنا جدا ومدلعنا جدا، لدرجة ان احنا كنا احسن اولاد في العيلة. كان كل الناس بيغيروا من عيشتنا. بابا كان بيفسحنا وبيأكلنا وبيلبسنا، وكان نزيه جدا وكان كريم جدا، وكان بيحبنا جدا جدا جدا. نشأنا في عيلة كان فيها ظروف كتير. ظروف مثلا كان يعني كتير، تعبانين، ناس على قدهم قوي، فاحنا اللي كنا ظاهرين قوي. فكان ابويا ده كريم جدا، كان يعني يكرم الضيف. فكان بيصعب عليه الحالات اللي هي يعني واحد يتيم في العيلة، واحدة أرملة. فكان يحب يفتح بيته للناس دي. فاحنا نشأنا على كده وتربنا على كده. المهم بابا مات فجأة، فأنا كنت دايما أحس كده جوايا إن هو مات من الحسد، لأن الكل كان بيحسده وبيحسد عيشتنا. فأما كان أهل أبويا يشوفوا كده كانوا يغيروا مننا ومن أبويا. كان له أخ بخيل جدا وغبي جدا، وما كانش بيحب ولاده، وكان شحيح جدا جدا جدا، لدرجة إن ولاده كانوا بيكرهوه وكانوا بيدعوا عليه بالموت، علشان كان حارمهم من كل شيء. وكان بيغير من بابا وعيشة بابا. فأنا أبويا مات قبل مامته، بس أبوه كان ميت قبله. فكانت ماما كانت وارثة أمها وأبوها، بس عشان كانت بتحب أبويا فكانت مفيش فرق بين فلوسها وفلوسه. حطت فلوسها على فلوسه، وجبنا بيت، والبيت ده مكتوب مناصفة بيت بين أمي وأبويا. وكمان البيت ده اتحط فيه ذهبي وذهب اخواتي وذهب أمي، لأن أبويا في الأول وفي الآخر كان موظف. يعني سبب ساعده بعد ربنا أمي، ورث أمها ورث أبوها، ذهبها وذهب ولادها، كل ده اتحط في البيت علشان ما كانش فيه فرق بينها وبين جوزها، لأن كانت بتحب أبويا جدا. في نفس الوقت هو كاتب مناصفة. تمام. فلما بابا مات بدأ بقى الكره والحقد والحسد يظهر ويبان. من مين؟ من العيلة اللي كانوا شايفين ان احنا عايشين عيشة على مستوى. قال عن واحد فيهم هو عمي، عشان كده بقول محدش يقول على عم سند. لما بابا مات طبعا ننتي
تورث السدس في ابنها. تمام. بس ننتي ما كانتش عايزة حاجة، فطلبت أمي وقالت لها هاتي ورق وأنا أمضيلك وأبصملك عليه، لأن لولا أنتي بعد ربنا ما كانش ابني هيبقى حيلته حاجة. ويا بنتي أنا هعمل كده عشان أبقى خالصة من ذمتي من أي حاجة، وفي نفس الوقت ولادي مستواهم كويس، مفيش حد فيهم فقير، يعني مش محتاجين، وأنا عارفة إن كل خير ابني أنت السبب فيه. وكتبت ورق تنازل مناصفة بيني وبين إخواتي عن ورث ابنها. المهم قبل نينا ما تموت كانت موصية إن في غوشتين لينا. موصية مين؟ عمي وعمتي. المهم عمي ده مرضاش، أول أمانة خانها الغوشتين، قال مش هياخدوا حاجة، احنا سايبين لهم فلوس كتير. سايب لنا فلوس كتير في ايه؟ قولولي بقى. اولا بابا ما كانش واقف في مصلحة مع ابوه ولا مع اخوه ولا حاجة، كان موظف. تمام. سبب اي حاجة جدت على بابا من ماما بعد ربنا ورثها فابوها وامها ودهبها ودهب بناتها ودهب ابنها. لولا كده ما كانش ابويا بقى حيلته جنيه، وهم عارفين كده. فعشان كده ننتي عملت كده، اتنازلت علشان هي عارفة ان امي السبب في ده كله، وده فلوس امي. تمام. وجابت ولادها قبل ما تموت وقالت لهم هأمنكم أمانة تقفوا بيها قدام الله، محدش يطالب مرات ابني بحاجة مش دي حاجتي، وأنا في كامل عقلي وأنا ست عارفة أنا بعمل إيه. أنا مش عايزة حاجة، بريئة عن أي حاجة أورث فيها، وأنا اتنازلت وبصمت ومحدش يطالبها بعد ما ماتي، أمانة تقفوا بها قدام الله. قالوا لها تمام ما تخافيش. يبقى الأمانة بتاعت الغويشة خانوها، مرضوش يدوها لها. تاني حاجة بعد ما ماتت الكره بقى بدأ يشتغل، وبقى يقول أنا عايز حق أمي. أمي بقت تقول له مش أمك مأمناكم إن انتوا ما تاخدوش حاجة من ماما؟ يقول أنا ممكن أطلع شهادة إنها أمي كانت هبلة وكانت مش على قواها العقلية، وهعمل حاجات كتير، وهقيم بدل المحامي 6 عشان اخد حق امي، بالرغم ان هو مليونير عنده فيلا تجيب له 30 مليون جنيه. تعالوا بقى اقول لكم ايه الحق اللي عاوزه، ما يجيش على بعضهم 100,000 جنيه. تخيلوا، هو ده العم. اتجوزت، امي بقت تدبق تعمل جمعيات وتوفر علشان تشورني، شورتني وجابت لي الحلو كله انا واخويا. ويقول لي جوزي ده لولا انا ما كايش اتشورت، علشان اداني 2000 جنيه قال لي هاتي بهم اي حاجه محتاجاها. فأم قالت له ده انا جايبه لها مكياج ب4000 جنيه، مش عايزين حاجه منك، لان ماما عارفه ان هو بخيل ويحب يفضح ويحب يعاير الناس، هي عارفاه انه قذر. فهو قال لها انا مش بديك حاجه، انا بدي لبنت اخويا، لو انا بديك مش هديك حاجه. وايام بابا ما مات بقى يقول كفايه عليهم عز، ياما وروهم عز، كفايه كده عز. المهم انا اتجوزت، لقيت جوزي ماسكني معايره ويقول لي اسكتي، ده انتوا ظهرتوا على حقيقكم، ده لولا عمك شورك ما كنتوش شورتم. علشان 2000 جنيه يا جماعه ضيع تعب امي وتدبيق امي علشان بيظهر ان العم السند هو اللي مشورني، وهو اقسم بالله ما ادالي غير 2000 جنيه. انا امي جايبه لي ميك اب ب4000 جنيه. انا كانت الناس تحكي وتضحك على شواري، فكان جوزي ماسكها لي زله.
فقلت لأمي، كنت مخبية عليها، قالت لجوزي اما تبقى تيجي هجيب عمها وهرمي في وشه ال2000 جنيه اللي لولاه ما كانتش بنتي اتشورت. فلما جوزها عرف كده بدأ يعرف ويصدق ان هو كذاب وظالم، ودفع لها بس 2000 جنيه نقوط يا جماعة، وتردم. عمل عملية نقوط لولاده، اتردم في مناسبات له أكتر من 2000 جنيه اللي هو عطهم لي. بقى يحصل مشاكل بيني وبين جوزي، فأنا كنت بشد بعمي، فأقول له كنت مفكر إن أبويا مات فليه عم. يقوم هو يرد يقول لي لا أنا مانيش أبوكي، أبوك الله يرحمه، أنا عمك. يعني إيه؟ فلما قال لي كده قلت له خلاص، يبقى أنت من اللحظة دي لا أنت عمي ولا عايز أعرفك. تمام؟ فضل ورا جوزي لغاية ما خرب بيتي. في دوشة يا جماعة، معلش في دوشة جامدة، أنا مانيش عارفة أعمل البرنامج ده فين والله من الدوشة اللي حوالينا. فكل ما يحصل مشكلة المفروض يبقى في صفي، لا يبقى في صف جوزي. ليه؟ لأن هو فيه كره في قلبه من ناحيتنا وناحية أبويا، علشان كان مدلعنا ومرفهنا. هو ماله؟ أب معزز ولاده، هو ماله؟ كل ده كان جواه. لما كان يشوف بيفسحنا ولا يأكلنا ولا يلبسنا كان بيزعل. ليه؟ لأنه شحيح وغبي. فلما بابا مات فرح في موته، وبقى ماشي يقول للناس ده احنا هنكسب من وراه وهنورث من وراه. قوله فات. فضل ورايا انا وجوزي بقى يقلبوا عليا لغاية ما جوزي طلقني. اقول يا مين؟ اقول مين سند بعد ابويا؟ قولوا لي. لو ما كانش عمي يبقى سندي، اجيب واحد غريب من الشارع؟ عشان كده بقول ما فيش حد يقول ان العم سند. انا كده غلطانة ان انا بقول كده؟ انا مش معايا حق ان انا اتطلقت وتخرب بيتي بسبب عمي؟ اسمعوا مشكلتي وعايزة ارائكم، يا ريت تفيدوني. ملعون، ده مش عم، ده ملعون. حسبي الله ونعم الوكيل في كل من يظلم اليتامى. حسبي الله ونعم الوكيل في كل من يبص لعيشة الناس. هي بتقول عينه قصت ابويا، لان كان بيجي ويقعد في وسطنا وكان يستكتر علينا عيشتنا، ويقعد يبص لحاجتنا والفرشنا والعفشنا والماما ولنا كلنا، كان يبقى قاعد في وسطنا عدو. بس ابويا ما كانش يعرف حاجة. هقول ايه يا جماعة؟ فانا بقول مفيش حاجة في الدنيا تعوض الاب والام. محدش يقول لي ده مكان ابويا، ده سندي مكان ابويا، مفيش الكلام ده. مفيش حد بيحب ولاده قد الاب والام. محدش يقول عم وسند، محدش يقول خال وسند. مش هعمم علشان محدش يزعل، مش هعمم. في عم بيسد وبيبقى سند لولاد اخوه لما اخوه يموت، وفي خال بيسد لولاد اخته لما ابوهم يموت. مش هقول كله وحش، بس للأسف الأكتر موجود الوحش. النسبة الأكبر هي الوحشة. تمام؟ في عم وحش، في عمة وحشة، ممكن في خال مش كويس. جماعة الحقد بيبقى موجود
في قلوب الناس الدنيا باظت، ما عادش فيها حاجة اسمها صلة رحم، اتلوثت من الحقد والحسد والغيرة. حقيقي ما عادش ده صلة الرحم. ده انا بقول القرآن بيقول صلة الرحم ده، انا بقول بقى صلة الرحم دي ايام الرسول عليه الصلاة والسلام. صلة الرحم الايام دي ما عادتش قوي يا جماعة. ليه؟ لان في حقد، في غل، في غيرة، بيخش البيوت مش صلة رحم، بيخش البيوت علشان يراقبوها ويبانوا على حقيقتهم لما يحصل موت او يحصل اي نصيبة. مش الانسان بيبان في المواقف؟ اهو مواقف كتير بان ان هو عم خسيس. ربنا معاكي وربنا سندك، وان شاء الله ربنا هينصرك، وحسبي الله ونعم الوكيل فيه. عايزة اراكم واقول لكم اشوفكم على خير في مشاكل اخرى. مع الصفا، تصبحوا على خير.